الموضوع ببساطة اني مؤمنة ان الكبت يولد المرض. كلنا محتاجين نفضفض وحد يسمع لنا ويتناقش معانا، بس ساعات بنتكسف نتكلم، عشان كده احنا بنسمع منكم من غير ما حد يعرف انتوا مين. اتكلموا براحتكم، بس انا مش محللة نفسية ولا لايف كوتش ولا اخصائية علاقات. البرنامج ده وسيلة نفكر بيها سوا والناس ترد علينا، بس من غير ما حد يجرح حد. يعني من الاخر حكيك في بير وسكتم بكتم. مساء الفل عليكم. هو في بنت بتحب تتعاكس؟ هو في بنت ما بتحبش تتعاكس؟ احنا بنتشعبط في رضا ربنا. سني 16 سنة بس شكلي اكبر من سني حبتين. شوفني تديني 23 24 من وانا لسه صغيرة، وانا بحب البس لبس اخواتي الكبار واحط مكياج. دلوقتي بقيت في السن اللي ينفع اعمل فيه ده بكل حرية، لاني كبرت فبقي اي حد يشوفني بيبقى معجب بيه، وانا ببقى مبسوطة قوي بده. بحب اتعاكس والناس تقول عني حلوة، والولاد يعودوا يعكسوني وانا رايحة وانا جاية في الدرس. يا واد يا حلوة انت، بس في واحد منهم عاجبني جدا. ليه بس دي بقلق منها. بس هو بيعاملني كأني مش شايفني خالص ولا كأني هنا، وحاولت اني الفت نظره ليا اكتر من مرة بس هو ولا الهوى. ظلمناهم يا جماعة، بطلوا النوايا دي بقى. لدرجة اني بعت له اد على الفيسبوك وما قبلش. جبت رقمه من صاحبه وقلت له يقول لي اني معجبة بيه، عمل لي بلوك على الواتساب. بعد ما دخلت كلمته وانا هموت عليه فعلا، ورحت فتحته تحت بيته. منفعش. اشمعنى الولد الوحيد اللي حبيته معجبة بيه مش عايز يكلمني، مع اني سألت كويس وتأكدت انه مش مرتبط. هو كان بيحب بنت في اعدادي بس سافرت مع اهلها الكويت ومبقوش يتكلموا، وانا بجد ما اعرفش بيعمل معايا كده ليه. اعمل ايه عشان يحبني؟ تفتكروا تعمل ايه بقى؟ ممكن نشبع بناتنا حب واهتمام عشان ما يدوروش عليه بره. كل ست عايزه تبقى حلوه، طبيعي مفيهوش مشكله. بس المشكله بقى بتبدا امتى؟ لما بيبقى كل اللي هممنا هو راي اللي حوالينا، وان مفيش راجل ما يحبنيش. عارفه كل اللي شدك ليه انه هو رفضك. عارفه بقى لو هو اهتم بيكي وحبك وكده انت اللي هترفضي. رأيي حبي نفسك وقدريها، وقتها مش هتستني اعجاب ولا نظرات حد. وعلى ورق الفل دلعني، ما قبلش الذل ده يعني. على ورق الفل. خلاص بقى مش خلصنا. كلامي مش مهم تسمعه، ده مجرد رأيي انا، رأيي انا بس. بس مش لوحدي، كل الناس اللي اتفرجت على الحلقة هتكتب رأيها في التعليقات، وصاحب المشكلة هيقرأ ويفكر ويقرر. بس خدوا بالكم من حاجة مهمة، احنا بنساعد بعض مش بنحاكم بعض ولا بنجرح بعض. سكتم بكتم.